السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متتبعينا من 58 ولاية، وليوم الثالث على التوالي رانا نشوفوا في chambre Vega، ولكن هذه المرة جبناها لكم في اللون الأبيض. Vega White تأتيكم باللون الأبيض، قوة الله يبارك كما راكم تشوفوا فيها. خدمة تاعها بزاف بزاف متقونة، مخدومة en bois rouge، تحفة وإتقان كبير في هذه la chambre اللي راكم تشوفوا فيها. قبل ما نشرح لكم la vidéo، abonnez معنا وتبعونا خوتي. نبداو على بركة الله ب le lit تاعها، toujours 1m90 sur 1m60، le grand dossier بال capitonné مموج كما راكم تشوفوا فيه، l'encadrement كامل en bois، les pans de lit خوتنا راهم كيف كيف بال capitonné هابطين، حاجة ما شاء الله، و les petits dossiers راهو كامل en bois، خدمة بزاف بزاف متقونه. يلا نزيدو نشوفوا الحاجة الثانية واللي هما les tables de nuit. خوتي les tables de nuit ب un seul tiroir مرفودين على الارض، الله يبارك خوتي، قاعدة زجاجيه كما راكم تشوفوا، rail turque، ouverture facile، حاجة pratique خوتنا. même الشكل الخارجي تاع le tiroir خوتي بزاف بزاف شباب كيما راكم تلاحظوا فيه، حاجة très très bien finie. ورانا نشوفوا في هذاك le design تاع التموج اللي كنا شفناه في le grand dossier خوتي، حاجة magnifique. خوتي ننتقلوا ونزيدوا نشوفوا القطعة الثانية وهي la coiffeuse. كيما راكم تشوفوا الخدمة تاعها بزاف بزاف شابه، فيها trois tiroirs كما راكم تشوفوا ب rail turque، ouverture facile، قاعدة زجاجيه كما راكم تلاحظوا فيها. même la coiffeuse راهي مرفوده على الارض، حاجة magnifique كما راكم تشوفوا فيها خوتي. شوفوا الله يبارك la belle finition est magnifique خوتي. دوكا نزيدو ننتقلوا نشوفوا هاد le pouf خوتنا اللي يجي مع la chambre كما راكم تشوفوا فيه بال capitonné مرفود على الارض، بزاف بزاف شباب خوتنا. نروح ننتقلوا ونزيدو نشوفوا la garde-robe 4 portes coulissantes كما راكم تلاحظوا فيها خوتي، deux portes à panneaux، deux portes avec miroir مرفود على الارض، حاجة ما شاء الله، وفيها deux tiroirs كما راكم تشوفوا خوتي. la chambre راهي باللون الاسود واللون الابيض، هادو الزوج الوان خوتنا يتفاهموا حاجة magnifique كما راكم تشوفوا فيها. ننتقلوا نزيدوا نشوفوا الله يبارك للداخل، التقسيم الداخلي dressing على الجهة اليمنى والجهة اليسرى فيها 3 étagères، في الوسط فيها séparation côté homme côté femme، deux étagères و deux espaces pour la traîne كما راكم تشوفوا فيها. هذه هي la chambre Vega White، واللي السعر تاعها خوتي راهو 15 مليون و800 مع النقل والتركيب لجميع الولايات. خوتي نذكركم toujours ب le pack des 30 اللي دارته اثاث ثقة، واللي فيه matelas des 30، sommier، coffret، pouf، porte-manteau، زوج مخايد ومسند. سعر هاد اللوائح خوتنا 4 ملايين. خوتي اذا عجبتكم la chambre تقدروا تتصلوا بنا في الارقام اللي ظاهره في اسفل الشاشة. نتلاقاو في chambre واحدة اخرى وفيديو واحد اخر. سلام.